لهم كيف كان، كيف ولا. كيف كانت؟ كيف صار. اصبر اصبر، لا عندك سؤال. لك شو هاد؟ يعطونا الجنسية الجزائرية. ولا وكانك خرجت من عندنا. نزلها شويه، نزلها شويه بزاف. اعطي له كان شما يدير، اعطي له. هذيك ال position تاعها. اسمع اسمع، لازم تتعلم الحركات. هاك ديروا هنا، اصبر اصبر اصبر. تاع وحدك. مو صح. مو صح، بس ورقة حتى هون. تبين جزائري والله. نطلع. زيرها مليح، زيرها مليح، دخلها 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 مليح، دخلها. طيب العريان. لا ما دخلش، دخلك انا وياك. ويبان لايت صح. اسمع، قولهم قولهم واش مامي، واش مامي، واش مامي. واش مامي؟ صح وليدو، شو يمشي بقى؟ هكذا يبان تزيري شريك. هذا مش اصحاب هذا خابط. طالع كلش. بدك سكران. واش مامي الجي. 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 Parce que زاكي يسمع قلتها مع وجهه. مش مامي. واش مامي. زكي كتر. هات كمان كلمة. وش رايك؟ واش رايك؟ صباح شوية. نعطيه شوكولاتة. اروح خذ الجو. تعال نعطيه شوكولاتة. واش يا.